رونالدو كابتن فريق النصر العالمي يقود الفيرق الأصفر في المباراة الحقيقية في مباراة التتويج. بينما من جانب الهلال كالعادة النجوم حاضرة بقوة في التشكيلة الهلالية. الهلال بينما من الجانب النصراوي التشكيلة 4-2-3-1 للهلال. الخطط متشازنة مالكم. التشكيلة النصراوية نواف العكيدي لحراسة المرمى. مستوى الأندية عملاق الكرة سلطان بكل ما في الكلمة من معنى كريستيانو رونالدو. عندنا هاريدو كوليبالي يرجع لميلان سافيتش مينيكوفيتش ميتشايل ما يعديش تصوير غدارة روبن نيفيز البرتغالي يضرب ولا يبالي. هذا هو روبن نيفيز. كرة الهلال هذه كرة سالم الدوسري يعدي وين الكرة بعيدة. سالم يسلم منه دفاع النصر يشتكي من العشب. سالم الدوسري في اول اختراق لنجم الكرة. هذه كرة لسالم الدوسري كرة جول ونواف العملاق. نواف مرة أخرى يقدم لنا صورة العالم قطر 2022. كرة اختيرة ما زال تاس رايعة منه ويضيع توازنه. أليكس تاس اللي طالب بمخالفة. الراية والتماس يعود لنادي النصر. وكان رونالدو كرة بالراس نواس التسويب من سيكو فوفانا وروبن نيفيز في التصدي. مجازفة من محمد العواد. ديلغادو ميشيل يعدي والحكم ماذا يقول؟ رضوان جيد يقول خارج منطقة الجزاء. أي قوة في المراوغة للبرازيلي. روبن نيفيز اللي يوسع ونواف يكسب المخالفة. يلعب مع السنغالي اللي يوسع رائعة يا عويس يا محمد يا عويس. مانويل نوير في العرين. العويس جابها. العويس يخرج الكرة من الخط النهائي للمفوفانا. يوسع رونالدو بالراس. قلت منذ البداية حرب كبيرة في وسط الميدان. وهذا رونالدو يعود عليه سعود عبد الحميد. ترجع لبرازوفيتش. كرة اختيرة رونالدو بالراس لكن خارج الإطار. كان في موقف متسلل رونالدو يراوغ. كرة خيبري التسويب لمحمد العويس. عبد الله خيبري كان خبير في هذه الكرة. يقتل هذه الكرة للسنغالي. ماني يوزع وبرازوفيتش بقصية كرواتية ضاعت على نجم الكرة. برازوفيتش للمرة باسم في انتر ميلانو الإيطالي. كرة رونالدو كريستيانو التسويب تاريسكا. الحارس محمد العويس. رونالدو عالية الكرة رائعة التسويب. روبن نيفيز حكم يخلي اللعب علي نجامي وروبن نيفيز بالإصابة. رونالدو يعدي والمخالفة. خالدو كوليبالي بالورقة. إمداد
السنغالي خالدوك خيبري سيكو فوفانا. غريبة رونالدو وحده كان في القائم الثاني والعويص على الخط النهائي ولو أن هنالك راية. يتجدد بحضراتكم عند ضربة بداية الشوط الثاني. أما الآن أعود بالصورة والصوت للزميل إلى رضوان جيد المغربيات في ضربة البداية. كرة من ميشيل مرتدة وذي الفرصة سافيتش ميلينكوفيتش السربي ضيع هذه الهدية الدفاعية النصراوية. التشكيلة الزرقاء لنادي الهلال مخالفة ضد ماني اللي اعتمد على المرفق الأيمن. حراسة المرمى محمد دعوي. الكرة مالكوم يوزع كرة جول كرة جول ميشيل ديلغادو. الهلال بنوره يسجل حضوره ويسعد جمهوره. الزعيم عبر البرازيلي ميشيل ديلغادو وحده الزعيم الازرق اجمل لونه ومع اقوى جنونه. هذا هو الهلال حارق وهاج وفتاك ديلغادو غاز الشمال. على اليمين رونالدو الاعتراف من علي البري اللي عنده اندروزوفيتش او اليكس تيس على طول. العويس حارس الامان رائع في الميدان. تاريسكا او رونالدو قوية قنبلة قوية من كريستيانو رونالدو والإصابة مرة أخرى قتال الحارس العويس. أندرسون تاليسكا العويس بطل الدور النهائي. العويس مان اوف ذا ماتش مان اوف ذا فاينل. غنام يوزع رونالدو برا. هذا مالكوم ويدخل العمري وقد تكون الورقة الحمراء. يا ورقة الحمراء بالفعل تشيك الريد كارت لفريق النصر. وصافيتش والكرة بعيدة ضربة مرمى. كرة رونالدو جول رونالدو كريستيانو يعود بالنصر او النصر بالاسطورة يحاكم حكام الكرة. هو رونالدو يعدل النتيجة لفريق النصر عالمي معنويا الان. رونالدو هنالك راية اي مجهودات خرافية لنجم الكرة البرتغالي. على الكرة غريبة من سافيتش ولو ان هنالك راية والتسلل. ريكارد مان العالمي كريستيانو رونالدو. تصوير رونالدو ضايع سيكو الراس رونالدو التورنادو رونالدو هو الاسطورة هو ملك الكرة كريستيانو رونالدو الفريق النصراوي طاير. इस तरह का आप लोगों को ले जाता है इस तरह से
ये देखो, ये दो, ये दो। अभी दूसरी बार ये भी है। ये देखो, ये इस तरह करते, इस तरह। ये देखो, इस तरह करते। ये देखो, मार ये देखो। ओह, आप दे। अबे, oh no! Mereka isinya besar tadi. Masih जीत अरे यार अभी मेरे बंदे इंशाल्लाह ये मेरे ये देखो आप यार के लिए ये मेरे ये देखो और आप ये दो आपके मुझे लग रहा है ये भी अब देखो ये देखो ये देखो ये